عشان تاخد التجربة الأفضل مع أجهزة الهاند هيلد دي، هستعرض لك النهاردة في الفيديو ده أفضل إكسسوارات ممكن تشوفها لجهاز من أقوى الأجهزة اللي استعرضناه في الفترة اللي فاتت، وهو الليجن جو. طبعا تقدر تاخد أفضل صوت بأفضل سعر من السماعة دي، وهتقدر تتحكم في الجهاز بتاعك بشكل مختلف وعملي جدا، وكمان هتقدر يكون عندك ستورج وهيكون عندك بطارية زيادة. اشترك في القناة دلوقتي وخلينا نبتدي على طول. اهلا بيكم. عايز في الاول اشكر QCI بان هي ارسلت لي السماعه الممتازه دي اللي سعرها مناسب جدا والكواليتي بتاعها ممتاز جدا، وكمان عايز اشكر فالي بان هو ارسل لي ال 3 دي مودلز دي عشان نقدر نستخدمها مع الليجن جو. وخليني اقول لكم في اخر الفيديو القطعه دي تقدر تستخدمها ازاي مع الليجن جو. بس مبدئيا خليني اكلمك عن السماعه دي. انا ما كنتش اعرف الشركه دي، ولكن كلموني وبعتوا لي وقالوا لي ان احنا عايزين نبعت لك السماعه دي وتجربها وتعمل لها ريفيو، والريفيو اللي انا هقوله لك ده بتجربه شخصيه فعلا ورايي انا الشخصي بدون اي تاثير. خليني اقول لك ان الكواليتي بتاعها بالنسبه لسعرها اللي هقوله لك كمان شويه ممتاز جدا. الموديل ده اللي هو QCY H3. السماعه دي بتيجي بتكنولوجيا هاي ريز، وبتيجي باكتيف نويز كانسليشن، وكمان بتيجي ببلوتوث 5.4. الكوشنز في السماعات مريحه جدا زي ما انتم شايفين كده، وطبعا هي من نوع الاوفر اير، يعني هتكون ودانك كلها موجوده هنا. وكمان الجوده بتاعه الكوشنز ممتازه جدا، وهي حاجه من الجلد كده، ولكن طبعا هي مش جلد، هي مديالك نفس الاحساس بتاع الجلد نفسه. وبالنسبه لهنا كمان هتلاقي كوشنز برضو مميزه قوي وبشكل عريض عشان تديلك راحه للاستخدام الطويل. يمكن العيب الوحيد اللي فيها هي الادجستبلز دي. صحيح هي شغاله كويس، ولكن النوع بتاعها رخيص شويه، وهي برضو في نفس الوقت فليكسبل جدا. والاهم طبعا ان هي بتدعم الهاي ريز وصوتها ممتاز جدا. لو جينا نتكلم على الانترفيس هنا، هتلاقي هنا في اليسار الاكتيف نويز كانسليشن اللي تقدر تعمل له اون واوف من هنا، ويو اس بي تايب سي، والهيدفون جاك، والفوليوم اب اند داون، والكليكس بتاعتها ممتازه برضو. وفي هنا مايك والاكشن بوتون. الاكشن بوتون ده بتقدر تفتح منه السماعه، وبتقدر دبل كليك بتقدر ان انت تعمل موف فورورد للتراك، او ان انت تعمل بوز بيه بضغطه واحده. وكمان لو انتم ملاحظين كده هتلاقي ديزاين مشابه قوي للسماعات بتاعه السوني. السماعه هنا كمان بتلاقيها بتعمل ادجستمنت كده عشان تاخد الشيب اللي انت عايزه بدون اي مشاكل. وانا استخدمت سماعات زي البوز والسوني. طبعا مش هتلاقي مقارنه كبيره في السعر نفسه، لان طبعا السوني والبوز سعرهم غالي قوي، وطبعا الدقه في الصوت ممتازه. بس بالنسبه للوزن هتلاقي مش فرق كبير، يمكن هي تقيله شويه ولكن مش بالوزن اللي ممكن يقلقك منها. وكمان هتلاقيها بلون تاني اللي هو اللون الاسود. كمان السماعه بتتيح لك ان انت تقدر تنتقل ما بين جهازين في نفس الوقت، يعني تقدر تشبك الليجن جو عليها وفي نفس الوقت تشبك الموبايل بتاعك او حتى كمبيوتر تاني او جهاز تاني عليها. ودي حاجه بيقدمها لك البلوتوث 5.4. زي كمان ان هو بيخلي الكونكشن ثابت جدا. في الفئه السعريه دي انك تلاقي نويز كانسليشن، صحيح هو مش بنفس الاداء الموجود في السوني والبوز، ولكن فيها نويز كانسليشن تقدر تعتمد عليه. جربت ان انا اكون في مكان مفيش فيه اصوات عاليه قوي، ولكن كانت بتعزل الصوت بشكل كويس. ممكن اديها 6 من 10 من ناحيه النويز كانسليشن. بس البطاريه بتاعتها بتوصل ل 60 ساعه. 60 ساعه ده تشغيل متواصل، و300 ساعة لوقت الاستعداد. كمان هي بتدعم الشحن السريع، فانت تقدر تشحنها كمان عن طريق التايب سي، وساعة ونص بس من الشحن هتديلك 60 ساعة في استخدامك للسماعة. كمان موجود الابليكيشن اللي هو QCY، تقدر تنزله من اب ستور او جوجل بلاي، وهيديلك مزايا كويسة زي الابليكيشنز الموجودة من الشركات الكبيرة. السماعة دي بكل المواصفات اللي انت شفتها، بالديزاين الممتاز، بالبلوتوث 5.4، بالاكتيف نويز كانسليشن، بالديزاين الشيك قوي ده، هتلاقيها ب $45. انا شايف ان دي قيمه مقابل سعر ممتازه جدا. انا شايف ان انت لو عايز تجيب سماعه تكون معتمد عليها بشكل كبير، اكيد هتروح للماركات الكبيره زي بوز وسوني. ولكن لو انت عايز سماعه رخيصه وفي نفس الوقت بتقدم لك كواليتي ممتاز وبطاريه ممتازه وكمان تحكم مع اكتر من جهاز، فالسماعه دي انا بشوفها هتكون مناسبه جدا ليك. بالاضافه كمان ان لونها ده شيك جدا بصراحه. اما بقى لو جينا نتكلم عن الاكسسوار المميز ده، فانا شفته على ايتسي، وايتسي ده ستور كده موجود في اليو كي، ولكن قدرت ان انا اوصل للبائع ومشكورا بعت لي الموديل ده. والموديل ده بسيط جدا بس فكرته عظيمه جدا. الموديل زي ما انتم شايفين كده عباره عن 3 دي برينتد، بتقدر انت تركب فيه كيبورد وتقدر تعمل اتاتش للكنترولرز زي ما انتم شايفين كده. طبعا عايز اقول لك ان الموديل ممتاز جدا في جميع الاوضاع، سواء انت بتلعب كده عن طريق ان انت عملت دي اتاتش للكنترولرز وبتلعب على الشاشه، او ان انت موصله بسكرين او بالتلفزيون بتاعك وبتتحكم فيه، او ان انت تقدر ان انت تستخدم الكيبورد دي. صحيح هي صغيره شويه ولكن انت تقدر تستخدمها بشكل بسيط جدا. وطبعا الفريم ده طبعا معمول للموديل بتاع الكيبورد ده فقط، فانا حاسب
لكم اللينك والاسم بتاع الكيبورد دي، وكمان هسيب لكم اللينكات بتاعته عشان تقدروا تشتروها منه لو حبيتوا. الفكره فيه ان انت تقدر تعمل دي اتاتش بشكل بسيط جدا بنفس الطريقه اللي بتعمل فيها دي اتاتش ليه الموجوده في الليجن جو. وزي ما انتم شايفين كده هو واخد 3 دي برنت من المقاس نفسه الموجود هنا هو هنا. وعشان الكنترولرز بتشتغل بشكل بلوتوث فانت تقدر ان انت تستخدمها بالشكل ده وتقدر توصلها بالبلوتوث، او انت بمجرد ما انت تعمل دي اتاتش بتكون متوصله اوريدي. الكيبورد مش هقول انها طبعا بيرفكت، يعني انت ممكن تقدر تستخدمها في الجيمز ان انت تقدر تكتب في حاجه، او ان انت تقدر تستخدمها في التصفح او اي حاجه تانية، ويمكن هي ما بتجيش باللغه العربيه. الكيبورد دي بتقدر تشحنها عن طريق اليو اس بي سي، وفي هنا هتلاقي اون واوف، وكمان هتلاقي زرار هنا بتعمل له هولد عشان تشبك على البلوتوث، وفي انديكيتور هنا للكونكتيفيتي والبطاريه، وكمان الكابس اللي هو بتاع الكابيتال لتر. وكمان زي ما انتم شايفين كده فيها اوبشنز للمالتي ميديا، واستجابتها ممتازه جدا ومفيش فيها اي مشاكل خالص ولا فيها ديلي، لان انا كمان مش بجيم عليها، بجيم على الكنترولرز. ولكن انت تقدر بشكل كامل دلوقتي بالسيت اب ده تقدر تتحكم في جهازك بشكل عملي، وكمان بارجونومكس مختلفه خالص. حتى كمان انت تقدر تستخدمها لو انت بتستخدم ريسنج جيمز او انت بتستخدم حاجه ليها علاقه بالجايرو، هتلاقي تجربه مميزه جدا. زي ما انتم شايفين كده الماتيريال بتاعتها بسيطه جدا، تعتبر هي حاجه من البلاستيك المقوى شويه، بس البيلد بتاعها قوي جدا ومش هتلاقي فيه اي مشاكل. وكمان الميزه انك انت مع السيت اب ده مش هتحتاج ان انت تعمل سيت اب لماوس، لان هنا في تراك باد. صحيح هي مش احسن حاجه طبعا زي الموجوده في الستيم ديك، ولكن تقدر تستخدمها وتستخدم كمان الاسهم الموجوده هنا. ويمكن الاسهم دي جايه بشكل مختلف شويه زي ما انتم ملاحظين، فانت هتاخد شويه وقت عشان تتعود عليها. اما بالنسبه للقطعه دي فزي ما انتم شايفين كده هي مصنوعه من نفس الماتيريال الموجود في الهولدر ده، بس الفكره هنا ان هي ستاند، بالتحديد فيرتيكال ستاند، يعني بشكل افقي. يعني فكرتها في ان انت تقدر تاخد الجهاز بتاعك الليجن جو وتقدر ان انت تستخدم الهولدرز دي، وبعد كده تعمل له روتيت وتشغله بالشكل ده وتركبه على الستاند بالشكل ده، وهيثبت وهتقدر تتحكم فيه بالشكل ده بدون اي مشاكل. وتقدر طبعا كده تستخدمه كتابلت مود، او ان انت تقدر تجيم عليه، او ان انت تقدر تقرا عليه، او ان انت تقدر تشوف فيديوهات عليه زي ما انت عايز. والستاند فعلا قويه ومتحمله الجهاز ومفيش فيها اي مشاكل خالص. بس الميزه الاهم هنا ان هو عامل لك هنا مكان تقدر تحط فيه داك ستيشن. الداك ستيشن ده زي ما انتم عارفين ان انت تقدر تركب وصله معينه تقدر تدي لك انترفيس زياده زي بالظبط الداك ستيشن ده، ولكن هي معمول لها داك ستيشن مخصوص الواضح قدامكم في الصوره ده. بس انا كمان هسيب لكم اللينك بتاعه في الديسكربشن. سعر الستاند ده هتلاقيه ب $33.90، وسعر الهولدر ده فقط هتلاقيه ب $27. بس لو انت عندك 3 دي برينتر او انت تقدر تعمل 3 دي برنت عند اي حد، تقدر ان انت تشتري بس منه الديزاين ب $15 وتقدر ان انت تعمله بنفسك. كل الاكسسوارات دي مهمه جدا، ولكن انا برضو لازم اضيف فيها تاني يمكن اتكلمت عنهم قبل كده، بس افضل ستورج بتدعم الاس اس دي وبسرعه ممتازه هو السان ديسك ده، وكمان الباور بانك ده اللي هو الانكر 737 افضل باور بانك اللي تقدر تشحن من خلاله الهاند هيلد بتاعك واللابتوب بتاعك وكمان الموبايل بتاعك في نفس الوقت. هسيب لك الفيديو بتاعه في الديسكربشن عشان لو عايز تعرف التفاصيل كامله. فعلا الاكسسوارات دي هتدي لك تجربه مميزه مع الليجن جو بالاخص بالنسبه للاكسسوارات الهولدر والستاند ده، وبشكل عام في اي هاند هيلد تاني وفي اجهزه كتير مع السماعه دي والباور بانك والاكسترنال هارد درايف. اتمنى تكون استفدت في الفيديو ده، ولو عجبك اعمل لايك وشير مع حد ممكن يستفيد بالفيديو ده، واشترك في القناه وقول لي في الكومنتات ايه اكتر اكسسوار من دول هيفيدك بشكل شخصي. شكرا جدا على المتابعه واشوفكم في فيديو جديد.